عندك بقى حلوينك انت عندك على الاخر وانا مش على الاخر يابا على الاخر على الاخر يا اه على الاخر يا عم على الكوتش يمين عشان هي مش هتطلع قدام اساسا التاني داقف حط اول على طول هو ده التالت نقل على التالت هات التاني زي الاول التاني كان بيضعف لا علم عليه.